الياف عضو المجلس العلمي المحلي للحي المحمدية. ثاني فقرة ضمن هذه الحصة المباركة هي فقرة مسالك الرشاد، وفي حلقة اليوم نتبين فضل قيام الليل في رمضان، وذلك رفقة الأستاذ عمر الدريسي رئيس المجلس العلمي المحلي لمنى يعقوب. بعد ذلك أيها الأفاضل أنتم على موعد مع فقرة الناس ورمضان، وفي حلقة اليوم نقارب كيفية تأثير الصيام على أخلاقيات الصائم وسلوكياته، ومع ضيف الفقرة الأستاذ خالد البيبي رئيس المجلس العلمي المحلي لورزازات. وفي فقرة الجسم السليم في الشهر الكريم الدكتور رشيد براده اختصاصي في أمراض النساء والتوليد يقدم لنا لاحقا نصائح للمرأة الحامل في رمضان. وبهذه الفقرات أسعد تقديم إليكم أنا سناء سعيد وراء الميكروفون، وفقة الصحبة الطيبة للزميلة بشرى المعقة في الهندسة الصوتية، وفي الإخراج الإذاعي في صحبتكم الزميلة كريمة بن موسى، ولا ننسى الزملاء في التوزيع والمراقبة